هي هدية لمسيحية سوريا، اخواتنا. اطلع اطلع. اوه حياتكم غير بالمالكة عن بيت الرئيس ما بنفتي. المجد لك أيها المسيح ابن الله، يا من تجسدت. الأخوة المسيحيين حطوا الأغاني واطلعوا. حرية لك يا جماعة، حرية، لا تنقروا على كل شغلة. ليكنا ها بالمالكي. لما يحق لمكون من مكونات الشعب السوري امتياز، فلازم هذا الامتياز يحق لباقي مكونات الشعب السوري. صحيح بأوروبا بتدق الكنيسة على الابواب وبتعمل دعوة تبشيرية، ولكن الأقلية المسلمة يلي هنيك بحق لها تعمل نفس الشيء. إني أبشركم بفرح عظيم، ولد لنا مخلص وهو المسيح. لما تكون القوانين والأنظمة غايبة عن تنظيم الدعوات التبشيرية أو الإسلامية، بحق لنا نتصرف مثل ما عم تتصرف الرعاة. كيف عم يتصرف الرعاة؟ نحن عم نتصرف، لا عم نزيد ولا عم ننقص.